السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ الأعزاء، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. إن شاء الله في هذا الفيديو غنديرو الدرس ديال action des solutions acides et solutions basiques sur quelques matériaux. بالنسبة لهذا الدرس ديجا درنا لابارتي الأولانية، دونك دابا غنديرو لابارتي الثانية. دائما ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي اللي هي بروفيسور بين وتفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالي ان شاء الله. دونك على بركة الله نكملوا الدرس ديالنا. دابا غنديرو اكسيون دو لا سوليسيون ديدروكسيد دو صوديوم سور لي ميتaux، تأثير ديال محلول هيدروكسيد الصوديوم على الفلزات. ديجا شفنا محلول ديال حمض الكلوريدريك، دابا غنشوفو هيدروكسيد الصوديوم التأثير ديالو على لي ميتaux، يعني كيفاش كيأثر. دابا غادي نعرفو شنو هو بعدا هاد هيدروكسيد الصوديوم. راه لاصود هو نيت سوليسيون ديدروكسيد الصوديوم. كما كتعرفو كنلقاو لاصود راه هي واحد السوليسيون، واحد المحلول ديال هيدروكسيد الصوديوم. هاد هيدروكسيد الصوديوم هو واحد السوليسيون بازيك، هو واحد المحلول قاعدي. دو فورميل شيميك، الفورميل الشيميك ديالو شنو هي Na+ زائد OH-. راه OH- راه بحال HO-، راه بحال الا قلبتو هاد الجوج ودرتو ناقص الفوق راه بحال. دونك راه كيتكون من لي زايون ديال Na+ و لي زايون ديال OH-، يعني فيه لي زايون بوزيتيف وفيه لي زايون نيجاتيف. فهاد السوليسيون ديال هيدروكسيد الصوديوم. باش نصوبو هاد السوليسيون كيفاش كنديرو؟ obtenu par la dissolution d'hydroxyde de sodium NaOH dans l'eau distillée. باش نحصلو على هاد السوليسيون هيدروكسيد دو صوديوم اش كنديرو؟ كندوبو هيدروكسيد الصوديوم. يعني اش كندوبو هيدروكسيد الصوديوم اللي هي NaOH، هما عبارة عن حبيبات كندوبوهم، كندير لهم الذوبان في الماء المقطر اللي هو لو ديستيلي، وكنحصلو على السوليسيون ديالنا كتكون اللي هي السوليسيون ديال هيدروكسيد دو صوديوم. دابا اكسيون هنا دوزيامون، action de la solution d'hydroxyde de sodium, l'acide, sur les métaux. Expérience. On verse dans 10 tubes à essai contenant respectivement des zinc, de l'aluminium, du fer et du cuivre une solution d'huile de soude. اش كنديرو؟ كنديرو دي تيوب، وهادوك لي تيوب كنديرو فيهم الزنك. كل تيوب، التيوب الاولاني مثلا درنا فيه الزنك، الثاني درنا فيه الالومنيوم، الثالث درنا فيه الفير، الرابع درنا فيه الكويفر. واش كنخويو عليهم واحد سوليسيون اللي هي دوليي، يعني نقصنا من التركيز ديالها، خفناها شويه، درنا التخفيف ديالها ديال لاصود اللي هي هيدروكسيد الصوديوم. داكشي اللي كتلاحظوا هنا نيت. دابا اش كنديرو هنا؟ هو الكويبر، هنا درنا لا سوليسيون دو سود فوق منو، وانا كنديرو الوميت كنشوف واش غيوقع. نفس الطريقه عاودناها بالنسبه للفير، ونفس الطريقه بالنسبه للالومنيوم، وهنا بالنسبه للزنك زدنا واحد الحاجه اللي هي بيكتربنزين، يعني واحد شويه ديال العافيه هنا كنسخنوه. غتعرفوا علاش كنسخنوه. المهم غنشوفوا اش كيوقع دابا هنا. دونك هنا ريزولطا دي اكسبيريونس. بالنسبه لهاد لي ريزولطا دي اكسبيريونس غنشوفوا شنو كاين بالنسبه لهاد الكويفر، لو فير، الومنيوم والزنك. كل واحد فيهم اش كيوقع ملي كنزيدو ليه هاد لا سوليسيون دو سود. غنشوفوا هنا بعدا ملي كنديرو ليهم الوميت واش كيوقع ديتوناسيون ولا لا. دونك هنا هاد الطابلو اللي كتلاحظوا هنا كاين عندنا الميتال، عندنا الكويفر، فير، الومنيوم، الزنك، وهنا برودكسيون دون ديتوناسيون ا بروكسيميتي دون فلام، يعني واش كيوقع لنا واحد الانفجار هنا فين كنزيدو الشعله. يعني اش كتلاحظوا هنا بالنسبه للكويفر
هنا واش كاين شي حالة كيبان لكم شي انفجار هنا، واش كيبان لكم شي انفجار ولا لا؟ دونك كنقولوا نو، ما كيبانش لينا، كنقولوا نو حيتاش ما كاين والو هنا، ما كيوقع والو. حتى دوك هادوك ديال النقاط اللي كيبانوا لنا في لا سوليسيون ما كاينينش هنا، السوليسيون صافيه ما فيها والو. دونك كنقولوا انه ما كاينش ديتوناسيون، ما كاينش انفجار، ما كيبانش لنا شي انفجار. دونك بالنسبه لو فيه حتى هو كيبان لينا ما كاين والو، نو. دونك هنا ما كاين، حتى هنا ما كاينش الفقاعات اللي كيكونوا هنا في الوسط في لا سوليسيون ما كاينينش، ولا ما كيبانش لينا انه كاين شي غاز طالع ولا شي انفجار وقع. دونك ما كاينش ديتوناسيون، ما كاينش انفجار. ولكن بالنسبه هنا بالنسبه للالومنيوم كتلاحظوا هنا فقاعات كاينين، ها هما طالعين، وهنا داروا لكم اشطو، يعني كاين واحد الغاز. بما انه كاين واحد الغاز يعني هنا داروا لكم واحد الدور هكا بحال البخار، يعني قالوا لكم انه كان واحد الانفجار. يعني غنقولوا وي كاين انفجار، وقع الانفجار ملي درنا الومنيوم وخوينا عليه لا سود، وقع لينا واحد ديتوناسيون اللي هو عباره عن H2، يعني خرج لنا واحد الغاز عباره عن H2. دونك هنا بالنسبه للزنك حتى هو وقع لينا ديتوناسيون، كاين فقاعات كاين في الوسط ديال السوليسيون، خرج لينا H2 اللي هو هيدروجين، وهنا كاين الانفجار الفرقع. دونك دابا بالنسبه لهادشي راه باين. بالنسبه للكويفر ولو فير راه ما كاين والو، ما شفنا لا ديتوناسيون لا والو، ما وقع والو. ولكن بالنسبه للالومنيوم والزنك كاين ديتوناسيون اللي هو الانفجار، وقع لنا الانفجار. بالنسبه لهاد الجوج ملي كنقربوا العافيه ما كيوقعش الانفجار، ولكن بالنسبه لهاد الجوج وقع لنا الانفجار. دونك انتربريتاسيون هذه اللي هي ضروريه بالنسبه le fer et le cuivre ne réagissent pas avec la soude. هنا باللي ما شفناش انه بالنسبه لو فير، بالنسبه للحديد وبالنسبه للنحاس، راه ما بانش لينا الانفجار، يعني وما بانش لينا ديك اش 2، يعني ما كاينش تفاعل ما بين هاد لو فير وهاد لو كويفر مع لا سود. يعني لو فير ما كتفاعلش مع لا سود، وحتى لو كويفر ما كتفاعلش مع لا سود. دونك ملي كيقول لكم شي تمارين واش لو فير ولا لو كويفر كيتفاعل مع لا سود، نقول ليه نو رياجيز با ولا نو رياجي با صافي افيك لا سود، عقلوا العادي مزيان. ولكن بالنسبه لالومنيوم رياجي رابيدمون افيك لا سود، راه قال لك هنا الالومنيوم دغيا كيتفاعل مع la soude, soda, alors que la réaction des zinc est plus lente. ولكن بالنسبة للتفاعل ديال الزنك مع ديك لاصود كتكون معطلة شوية. il nécessite un chauffage. داكشي علاش كنسخنوه، حيت الا ما كنسخنوش غيتعطل لينا باش يتفاعلوا. لاصود اتاك لو زنك اشود، يعني ملي كيكون الجو سخون راه لاصود دغيا كتفاعل مع لو زنك، ولكن خص ضروري نستعملو الشوفاج. يعني خصنا ضروري نسخنو ديك لا سوليسيون ديالنا باش دغيا يتفاعلوا. باش تفاعل ليا لاصود مع الزنك لو زنك خص ضروري نستعمل السخونيه، ضروري السخونيه تكون عندي. داكشي علاش قلنا لكم قبيله غادي نعرفوا علاش كنسخنوه. ولكن الا خليناه ما سخناش راه كتكون لا رياكسيون ديالنا كيفاش كتكون بلو لونت، يعني كتكون معطله. يعني حنا في المختبر يعني باش نسربيو داكشي خصنا ضروري نديرو تسخين. ولكن بالنسبه للالومنيوم لا، ما كاينش تسخين، هو دغيا كيتفاعل مع لا سود. كونكلوزيون l'action de la soude sur l'aluminium، التأثير ديال الصودا على الالومنيوم entraîne la formation des gaz hydrogène H2. راه ملي كيتفاعل لا سود مع الالومنيوم كيشكلوا لينا d'hydrogène يعني H2 et une solution ionique contenant des ions aluminates AlOH4-. يعني في لي رياكتيف ديالنا كاين لا سود وكاين الالومنيوم، لي برودوي شنو كاين ديدروجين H2 وكاين الومينات اللي هو AlOH4-. هما اللي كنحصلوا عليهم في لي برودوي.
دونك هنا دابا le bilan de la réaction entre la soude et l'aluminium I. الحصيلة ديال التفاعل ما بين لا سود و الالومنيوم هي شنو؟ هي هادي. كاين الومنيوم كنستعملو الالومنيوم كنزيدو عليه هيدروكسيد الصوديوم، اللي كنزيدو عليه هيدروكسيد الصوديوم اش كيعطينا في لي برودوي؟ كيعطينا ديدروجين اللي هو H2 وكيعطينا الومينات دو صوديوم. صافي. دونك في لي رياكتيف كاين هاد الجوج اللي هو الومنيوم وهيدروكسيد دو صوديوم، هادو كاين في لي رياكتيف. وفي لي برودوي كاين ديدروجين وكاين الومينات دو صوديوم. بالنسبه لدابا غنشوفو بالنسبه لو زنك. L'action de la soude sur le zinc entraîne la formation des gaz d'hydrogène H2 et une solution ionique contenant des ions زنقات لا زنقات ZnOH4-. يعني ملي كتفاعل لا سود ولا هيدروكسيد دو صوديوم مع لو زنك، يعني هادو متفاعلات، هادو اللي بالحمر راه متفاعلات يعني لي رياكتيف، كيعطيوني في لي برودوي ديدروجين H2 وكيعطيوني معاهم شنو اخر؟ زنقات اللي هو ZnOH4-. يعني هنا دابا لو بيلون دو لا رياكسيون انتر لا سود اي لو زنك اي، يعني حصيله ديال التفاعل ما بين لا سود ولا هيدروكسيد الصوديوم مع لو زنك هي شنو؟ هي هادي زنك زائد هيدروكسيد الصوديوم. هاد الجوج كيتسماو لي رياكتيف، يعني متفاعلات. اش كيعطيونا ملي كنخلطوهم؟ كيعطيونا في البرودوي ديالنا كيعطيونا ديدروجين اللي هو H2 وكيعطيونا زنقات دو صوديوم ولا زنقات دو صوديوم، راه بحال بحال. دابا غنشوفو اخر فقره في هذا الدرس اللي هي اكسيون دي سوليسيون اسيد اي بازيك سور لي ماتيريو نو ميتاليك. يعني دابا التاثير ديال المحاليل الحمضيه والمحاليل القاعديه على المواد اللي هي ماشي ميتاليك، يعني ماشي فلزات. يعني علاش كندويو دابا هنا؟ كندويو على البلاستيك والجاج، يعني التاثير ديالهم على البلاستيك والجاج. يعني غنشوفوا هاد لي سوليسيون واش كيديروا شي تاثير عليهم ولا لا. Les solutions acides et basiques ne réagissent pas en général avec les matières plastiques. راه المحاليل الحمضيه والقاعديه ما كتفاعلش مع لي ماتير بلاستيك. البلاستيك ما كتفاعلش مع هاد لي سوليسيون. داكشي علاش في المختبر كتلقاونا كنستعملو البلاستيك بزاف. يعني لي برودوي ديالنا كنديروهم فاش؟ كنديروهم في لي بوتاي، يعني كنديروهم في لي بوتاي ديال البلاستيك حيتاش ما كيتفاعلوش مع البلاستيك سواء تيكونوا بازيك ولا اسيد. دونك les verres réagissent avec les solutions basiques très concentrées. راه الجاج كيتفاعل غير مع لي سوليسيون بازيك، يعني مع المحاليل القاعديه تري كونسونطري، يعني اللي هما كيكونوا تري كونسونطري، التركيز ديالهم كتكون طالعه بزاف، هما اللي كيتفاعلوا مع الجاج. وهذا غير بالنسبه لي سوليسيون بازيك. Les acides et les bases peuvent être stockés dans des récipients plastiques ou en verre. شتي داكشي اللي قلت لكم، راه لي زاسيد ولي باز راه كنستوكيهم، يعني كنديروهم في البلاستيك وكنديروهم في الجاج. صافي. دونك هادشي اللي كاين في الدرس ديالنا.